السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتنا الجزائريين والجزائريات، أنا مسلم عليكم بزاف بزاف. اليوم رجعنا لموسم موسم الهجمات والدفاع عن الجزائر. اليوم حبيت ندير لكم على هذا الكلاب هذو، راكم تشوفوا فيهم، هذو c'est des chiens، هذو كلاب، هذو اللي جا ال juge تاعهم يحاسب في الجزائر. علاش؟ قال لك راه شكون اللي قتلهم وراحوا يحاسبوا في الجيش تاعنا ومنا. يعني القاضي تاعهم يجي للجزائر يحاسب الجزائريين. اي عمرت. انا راح نهضر بالعربية والفرنسي يروح يجيب الترجمان، مش انا اللي يروح نهضر له بالفرنسي لاني جزائري. تروح انت تجيب الترجمان بلاش دمك. راح نقول لكم حاجة هذه للجزائريين ويفهموا لي فرنسي مليح. هذو سبعة راكم تشوفوا فيهم جاو يحاسبوا فينا عليهم، وهذو يا ولاد الكلب ها يا طاحنا، هذو شكون اللي يضرب عليهم؟ كاع ساكتين عليهم ها. يعني هذوك سبعة خير من 7 ملايين جزائري اللي ذبحتها فرنسا من 1830. تجي اليوم فرنسا تحاسبنا على 7 كلاب كفار. ايوا و les essais nucléaires فوقها ثاني. نظن باللي ما دامتو ما حبيتو تحاسبونا، نظن باللي اليوم نحاسبوكم حتى احنا. هذا نداء لكل الجزائريين. رانا وصلنا واحد حبيبنا باش يخدم لنا les photos الاخر باش نورو لهم على رايحين نهجموا نهار السبت غدا على 8، لانه البرد الناس تدخل ديارها كاملين على فرونس 24 فرونس 2 يا اخي، وديروا فيهم واش تحبوا، وصلوا لهم باللي دوك رانا خرجنا لكم. انتم حوستوا علينا ياك، حنا رانا كنا قلنا لكم، قلتوا لنا الاخر وهذاك درنا له bras d'honneur، دوك نوريك ال bras d'honneur يا طحان، ونكبروها معاكم لل boycott. راك خاوي يا شريكي، راك جيعان، دوك نكبرها لك، دوك نحاسبوكم على الاخر. نهبطوا دوك نديروا des reportages على خاوتنا اللي راهم لتحت في الصحراء، اللي درتوا لهم les essais nucléaires راهم يموتوا على جرتكم وتتحملوا مسؤوليتهم. ثاني شيء 7 ملايين شهيد تخلصها اليوم. انا راني نقول للجزائريين كاملين من درك نبداو معاهم. انا كنت ساكت قلت خلي ايامات نشوفوا ردود الافعال تاعها ومنها، وبدات تتكثر في الوفود. ونقول لكم علاش، parce que حنا عندنا طحاحنا هنا لعبوها لنا، يحكوا على الحقوق ودوروا يديروا ثورة. فرنسا راح تضغط على الدولة تاعنا، ضغطت على بني عمنا من الخرايين اللي عندنا، فهمتوا؟ انا راح نقول لكم كلمة، انا راني مع الجيش والدولة الجزائرية carrément. سكارة في هذا القاوري كيسنجر الكلب تاع اسمه، قال لهم انا واش مدوخني في الجزائريين؟ قال لهم هو من اكثر الشعوب اللي معناها ممتعض من النظام تاعو، لكنه سريع الالتفاف حول نظامه لما يرى الخطر من الخارج. نبسط لكم باش تفهموا كاع، باش نفهموا الانسان البسيط، نفهموها بالكرة القدم. الفريق الوطني لما يخرج يروح لبلاد واحد اخر ويدخل الاستاد، راكم معايا، يدخل الاستاد يقابل الفريق الاخر، واش راه دور يدير؟ راح يلعب في ماتش. كي تشوف الجيش تاعك خرج ورفد الطيارات ورفد السلاح ورفد الدبابات وخرج للحدود، واش راه راح يدير؟ يلعب في ماتش ولا راه رايح للحرب؟ فهمتوا اليوم ولا ما فهمتوش؟ اليوم لازم نوقفوا مع الوطن تاعنا كاملين، بالزوالي بالفاسد بالسراق، لازم كاملين ياك. sinon نقولها لكم زوج كلمات، الانسان اللي ما يدافعش على الوطن تاعو اليوم حاشاكم كل يبال على وجه الشهداء. هذه اللي ديروها في حساباتكم باش يجي خنزير كيما هذاك يجي حاسب الجزائر. انا واحد من الناس مش راح نسكت، فهمتني؟ تحقروا السياسيين تاعنا ما فيش مشكل، كاين شعب اسيدي، احنا نوقفوا. ها واو تحسب روحك ديرنا في الاخر. ان شاء الله بربي الانتخابات يفوتوا واللي يطلع مرحبا به. سمعتني؟ الاستقرار في الجزائر رانا مسركلين باش ديروها في حساباتكم. داروا بينا مليح من كل جهة. المروك راه قال لك راه دارت la demande باش تنضم ل l'Union européenne، déjà راه يعود حدانا بلد اوروبي، باش ديروها في حساباتكم هذه مليح، فهمتني؟ احنا الحدود المفتوحة الوحيدة اللي عندنا في البحر، بمعنى اذا حبوا يضربوا علينا l'embargo يسكروا علينا كلش، يا والله غير المجاعة. اللي عنده دركا بيدون تاع زيت يقص ويدير فيه تراب، يحط فيه حبات تاع قمح. ça va كيما هاك باش نكونوا معناها واضحين. كاين بعض الناس بالك راهي ماشي تشوف كي يتحرك الجيش تاعك يرفد سلاح يخرج البر، اعرف باللي راح تخرى علينا. توقف مع بلادك، تصبر، رانا صابرين يا خويا. انا درك كان انسان يحكي لي، قال لي نقسم لك بالله، قال لي ملي استقلت الجزائر اليومنا هذا من جدو لبوي والهو ما يسعاش دار في الجزائر. قال لي بصح نقسم بالله لا واقف مع الجزائر نقلب الدنيا. هاي هذه هي اليوم فرنسا، هذا الشيطانه هذه جات تحاسب فينا على هذا البوكلبون هذو اللي ماتوا هنايا سبعة، وحنا عندنا 7 ملايين، 7 ملايين ذبحوها. ها 7 ملايين. راكم تشوفوا في هذا الدراري، راكم تشوفوا في هذا الرجال. شوف بعينك، اذا كنا رجال اليوم ركعوا لها جد باباها الكلب هذا البلاد. سمعتني؟ اليوم تركع. قادرين اليوم ننصروا جدودنا ولا مش قادرين؟ قال لي واحد خويا يقولوا له عبد الحق، قال لي يا هشام اللي جابت ذوك الناس المجاهدين والشهداء اللي حروا البلاد، الام هذيك اللي جابت هاد الناس ما زالت حبلى، يعني ما زالت بالكرش وتجيب الرجالة. est-ce que راك انت قادر اللي راك تسمع فيا درك دير معانا حمله نصدموا على فرنسا، ندخلوا فرانس 24 جماعة من الناس صفحات، ادخل عبر على شعورك، تستعرفي بلاش دمك. ثاني حاجة، انا je fais appel كاع les avocats تاع الجزائر، علاش راكم مخليين خاوتكم لتحت في الصحراء؟ على ما كاش اللي يضرب عليهم؟ علاش الجزائريين اللي يتقتلوا في فرنسا واللي يتخطفوا في فرنسا ما كاش اللي يروح يضرب عليهم؟ اخدم الوجه الله على جال بلادك. سمعتني؟ بالنسبة للناس اللي راهم في l'étranger، المغتربين تاعنا، وراهم من هذوك النخبة ومنها، روحوا لهم هذيك تاع l'Union européenne، كل يوم رفد له الشهداء تاعنا، تستعرف. كل يوم ندير لك ضغط حتى انت تستعرف. راك معايا؟ هذه راح نعطيكم appel واحد اخر، هذا l'appel الثاني رايح نديرو للمغتربين الجزائريين. شوفوا هذه العفسة نديروها باش نقهروهم، فهمتني؟ باش نقهروهم بكل سلمية. كل جزائري يلبس فيستا، ضربوها سيدي اخي على العام بيش، كل جزائري يلبس فيستا فيها العلام تاع الجزائر. imaginez انت في باري تلقى 300 الف واحد يدور في باري كاع بالاخضر، يعني فرنسا كاع خضراء. ce qui veut dire نعطيها لكم من تالي، vive la France algérienne تاعنا فرنسا. قادرين نديروها ولا مش قادرين نديروها؟ ما تتقهر، ما تقول والو، ما تقولش بلي راهم استعمرونا، حنا جدنا استعمرهم طارق بن زياد، ما تخافش، مر علينا مر عليهم، هاد المرة رانا حنا مكولونيزينهم، حنا اللي رانا شادينهم. يلا 6 ملايين، وهذوك 6 ملايين وكان يجونا للجزائر معليش كاع نديروا كاع قواطين يا خويا ويسكنوا معنا في ديار يا ودي، ناكلوا اللي جات. فرنسا تطيح يخرجوا هذاك 6 ملايين راحت فرنسا. هذه هي الجزائريين، هذه appel كاع les immigrés اللي يسمع الفيديو تاعي هذه، روح جيب فيستا انت ولادك مرتك كاع اي انسان امك جدك، لبسوا الاخضر والاحمر والابيض. هذه هي، ودوروا لهم ثم شوفوا كيفاش يتقهروا، فهمتني؟ ثالث حاجة واحدة اخرى، دوك لازم نديروا لهم الضغط. ثالث حاجة واحدة اخرى، جدودك يقول لك اضرب البرد عيخاف الحمار، تعرفوها اضرب البرد عيخاف الحمار. على بالكم باللي درك فرنسا شكون اللي يحكموا فيها؟ يحكموا فيها اليهود، les sionistes، اليهود. هذه يديروها في حساباتكم هذه زين، روحوا وقراوا على فرنسا شكون اللي راهو حاكم فيها، حاكمين فيها اليهود 200%. واش ديروا؟ قال لك تضرب البرد عيخاف الحمار. كي تضرب اليهودي الفرنسي يجي يلهط هنا عند عمك بوتفليقه يقول يودي نخيك رجعهم عليا بعدهم. انت ما تضرب اليهودي ما والو، boycotter غبرك السلع تاع اليهود ثم، ما تشريش على اليهودي، ما تداويش عند اليهودي، اقتلها la société اسمها تاع اليهود، راهم déjà كومشا، انتم راكم اكثر منهم تغلبوهم normal. اقتلوا قهروا برقه حبه حبه، هذا مكان، هذه هي الهضرة، فهمتني؟ المهم اليوم اللي يحب يوقف مع هذا الشهداء، سمعتني؟ اليوم نحاسبوك فرنسا، فهمت؟ اليوم نحاسبوك، كنتو ديروا لنا كيما هاك. اصبر تشوف، انا واحد من الناس والله ونقسم بالله العلي العظيم ماني ساكت. هاي هذا مكان، والله ماني ساكت. est-ce que كاين الرجالة درك اللي يوقفوا وقف مع بلادك مع الشهداء. est-ce que قادر اليوم تنصر دم الشهداء جدودك ولا ماكش قادر؟ هاي جات تحاسب فينا هي على جال 7 كلاب. 7 ملايين سي محمد. ما داكش النيف على جدودك، على دم جدودك. هذو اللي حروك نهار اللي قلنا لهم voilà الشهداء، هذاك خرج دار لك bras d'honneur. ديرها في حساباتك مليح، اذا انك راجل انصر بلادك. هذه هي الهضرة. اليوم الجزائر راهي مساركله، فرنسا راهي تخدم في بعض الناس هنا في الجزائر، روحوا ديروا ثوره، روحوا خلطوا، روحوا ديك، روحوا ديك، روحوا ديك. يا اخي انا مش نحوس ناكل، ومش نحوس يا خويا نسكن، ومش نحوس نخدم. انا درك سكارة في كاني مريح نتفرج، واللي يربح مرحبا به. احنا كجزائريين كشباب جزائري خلوا يا خويا الاستقرار، واذا تحبوا واللي راه حاب يبيعها يبيعها، يخرج قال له خويا انا راني بايع، يسني ويخرج قال انا راني بايعها لفرنسا وبايعها للناطو. ياك راكم شفتوا جماعة المعارضة زيطوط وجماعته، هذاك السيد رفدوا الناطو داه لليبيا. ديرها في حساباتك، جدودك البارح كان يحرق فيهم الناطو بالنابالم، انت اليوم راك تمشي مع انسان راح داه الناطو لليبيا. يعني انت اوزن في راسك واحسب مليح. هذه هي. درك راح نعطيكم واحد الحاجة، تعرفوا تسمعوا بام المعارك، باش نطولش عليكم. كاين واحد المعركة يقول لها ام المعارك، قليل الناس تعرفها. ام المعارك هذه صرات في شو يقولوا لها، فكروني فيها يا ربي. صرات في الغيشه، في الشوابير، في ولاية في افلو، في ولاية الاغواط. تعرفوا شحال مات فيها واحد من فرنسي؟ هذيك مات فيها 1385 كلب، ذبحوهم المجاهدين تاعنا والشهداء تاعنا، تكاوهم واحد واحد. انا فاميلتي تحكي لي عزوج كبيرة الله يرحمها، قالت لي كي تعود جاية لي ليكو يعود يهبط الدم، تقول راهو سمع، تقول حالين بتاتي يلوحوا في الدم. فهمتني؟ انا ولد الشوابير اليوم راني خرجت لك يا الفرنسي، انا اللي جدودي كانوا في الشوابير مقابلينك، وهذاك اللي يقولوا له جون باكس راه مغني عليها هذيك المعركة من اللي كان يترجف من الناس اللي يسمع. انا اليوم ونقول لولاد الاوراس ونقول كاع الجزائريين، سمعتني، بلاد القبايل، الاوراس، الغرب، الشرق، الصحراء، les snipers هذوك اللي كانوا في الصحراء اللي بكاو les Français، يطلع راسو فرونسي ما مش عارفين الرمل اللي يتيري. راك معايا؟ اوقفوا مع بلادكم وما يغرك حتى واحد يقول لك نخرجوا. اذا خرجت راك راح تتقابل مع الجيش الجزائري point. اليوم الجيش الجزائري راه خرج للحدود. اذا كنت راجل راك رايح تدير الاستقرار في البلاد، اذا كنت رخيص وطحان تروح تطعن جيشك في ظهره. t'as le choix اخويا، عندك الخيار، توقف ولا تبيع. هذه هي. دوك خاوتي ندير لكم النشيد باش نسمع نفكرك، نقارك يا الفرنسي، نفكرك واش داروا فيك جدودي. سمعتني؟ 1385 قتلهم لك جدي البارح. اتفكر. دوك نحط لكم النشيد تاع ام المعارك، واللي عنده كاش معركة، عنده كاش حاجة يحط. سمعتني؟ احنا مازال اليوم في الشوابير راه الرصاص، راني نقول لك مازال تاع المجاهدين الله يرحمهم مازال موزع. الشهداء ذاك الوقت ال maximum 40 في معركة فيها 1385. احنا عندنا الحمد لله الرجالة، هاو تشوفوا فيه بسيط مسكين راه في وسطهم، راكم تتفرجوا في خوكم. يلا المهم السلام عليكم، ونخلي لكم النشيد وتهلاو في رواحكم والله يحفظكم وكونوا رجاله. الغدوه على 8 عندكم فرونس 24، ادخل اكتب في الفيسبوك فرونس 24 وفرونس 2. فرونس 24 هي يقولوا لها القناة تاع la propagande. الجزائريين ما تنساوش الفيستات تاعكم تاع الاخضر، كاع بداو تطبعوا في الاخضر ودوروا في فرنسا اقهروهم. اما اليهود كي تضربوا اليهود في دراهمهم، parce que هما يعبدوا المادة، هما الرب تاعهم هو المادة. اضرب له الحبيبات، اضرب له جويبو، وتشوف كيفاش يلهط لهيه هولوند يقول لك يا ودي ها استناو ونتفاهموا منا وبالك نطلعوا. déjà نقول لك واحد الحاجة، هذوك تاع ال nucléaire، les essais nucléaires تداويهم انت بلاش دمك وتطلعهم عندك وتداويهم بلاش باباك. هذه هي الهضرة. يلا السلام عليكم وكونوا رجاله واوقفوا، انا نستناو فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. قال تعالى: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. فرقة الآفاق للإنشاد والموشح الديني لجبل عمور تتحفكم بنشيد أم المعارك، فكرة عنونة، ألحان وتوزيع الأستاذ المختار العوطي، كلمات الشاعر عبد الناصر حوحاط، تسجيل عيسى مولاي، أداء فرقة الآفاق آفلو. وروحها أبدو سرورا، وأم المعارك زادت نورا. شوابير هذه الأمانة تأتي، وروح بنيتي تفيض حبورا. شوابير هذه الأمانة تأتي، وروح بنيتي تفيض حبورا. فيا قعدة الفخر جاء إليك، فقومي وغني المآثر جهرا. جبال العمور سلام عليك، وبشرى إليك ضياء ونصرا. يا قعدة الفخر جاء إليك، فقومي وغني المآثر جهرا. جبال العمور سلام عليك، وبشرى إليك ضياء ونصرا. ونولد نحن مرايا الجيل، ننير طريقا ونحمل جمرا. ونولد نحن مرايا الجيل، ننير طريقا ونحمل جمرا جمرا. فرنسا ويخنق قلب الخبائث ثأرا. لا كان جدي يذل فرنسا ويخنق قلب الخبائث ثأرا. الضياع بقرع المآثر، وصار الجميع يقلد عمرا. مات الضياع بقرع المآثر، وصار الجميع يقلد عمرا. دموع الشهيد تشق المقابر، وهاهي تزيد الأماكن عطرا. وهذا الجلال يغطي العقول، فزاد العقول هياما وبشرا. دموع الشهيد تشق المقابر، وهاهي تزيد أماكن عطرا. وهذا الجلال يغطي العقول، فزاد العقول هياما وبشرا. ونولد نحن مرايا الجيل، ننير طريقا ونحمل جمرا. ونولد نحن مرايا الجيل، ننير طريقا ونحمل جمرا جمرا. ثورك أبدو سرورا، وأم المعارك زادتك نورا. تبسم ثورك أبدو سرورا، وأم المعارك زادتك نورا. شوابير هذه الأمانة تأتي، وروح بهيج. الفخر جاء إليك فقومي وغني المآثر جهرا. جبال العمور سلام عليك وبشرى إليك ضياء ونصرا. يا قعدة الفخر جاء إليك فقومي وغني المآثر جهرا. جبال العمور سلام عليك وبشرى إليك ضياء ونصرا. ونولد نحن مرايا الجيل ننير طريقا ونحمل جمرا. ونولد نحن مرايا الجيل ننير طريقا ونحمل جمرا جمرا. ومن حوى التاريخ في صدره أضاف أعمارا إلى عمره.